يتوهم الأبعدون بأننا شتات، ويعتقد الأقربون بأننا فتات، ونؤمن نحن ورب السماوات بأننا أصلد من صخر، أعمق من بحر، نمشي على الماء إن أردنا، ننضح بالدهاء إن اقتربنا، لنا رايات عمرو بن كلثوم إن حاربنا، ولنا ملمس الثعابين إن سالمنا. لم تأتي السعودية على الأرض كغلطة تاريخ، ولسنا أشجارا تقتلعها ريح. كان جمال عبد الناصر أشرس من نبح علينا ورفع رايات محاولة التمزيق. كان له بيننا الفزير ومذياع ناعق وعبيد أوابق، ثم امتلأت عينه بتراب القبر دون أن نفقد من وحدة وطننا شبرا. ثم تلاه من تلاه، كل نال سواد وجه اعتلاه، ولم يعد لسابقهم أو لاحقهم إلا زبد حناجرهم. مر بنا الجوع تلدا بعد تلد، أكلنا الجيف والجلد وجف الماعون، ثم اجتاحنا الجدري والطاعون، وتكاثرنا في القبور وخلت الدور، توالت عجاف السنين حتى صار الماء طينا، البين يتبع البين، ثم انقشعت الغمة فتكاثر الأشتات حتى أصبحنا أمة. مررنا بأزمات داخلية وتصدعات يذكرها التاريخ، فرح بها الأعداء وعلقوا فوانيس الاحتفال بقرب سقوط الكيان، ثم أتى نور الحكمة شعاعا أحال فوانيسهم إلى الظلام مجددا، ولم يعد في يقيننا شعب توجس أو خوف من ملامح نزاعات سياسية داخلية. أحاطت بنا نزاعات سياسية خارجية من دول مجاورة، وامتد الغضب من ضجيج الإعلام إلى هدير الرصاص، لكننا كنا الأقدر على الحجة، الأكثر حكمة، والأقرب إلى السلم والحلم. فرغم قدرتنا على غسل الدم بالدم وتكسير كل عظم، فإننا ندرك أن إكرام جيراننا دليل على إكرامنا لوطننا. تجاوزنا انقلابات عسكر الضباط الأحرار 1952 وغيرها، ودفنا نوايا الغدر في صدورها والمكائد في نحورها، ثم بنينا جيشا حديثا وريثا بعد وريث لحماية الوطن من كل واهم يظن أن لعسكرنا ثمنا، وأن للخيانة زمنا، وأن اندثارنا غدا أو بعد غد. فجيشنا كان في الكويت بشارة التحرير، وفي البحرين للأعداء نذير، ولنا حاليا في اليمن قسم نبره. وبالتالي من يحمي أوطان الجيران لن يعجز عن حماية وطنه. تعايشنا مع أنماط من التطرف الديني الناعم والمسلح. كان جهيمان وفريقه الأكثر عنفا استحوذوا غدرا على الكعبة والمسجد الحرام، وكانوا لدماء المصلين سافكين، للطواف وللصلاة مانعين، وبالتالي فكل إرهاب دون ذلك مجرد لعب بالنار، سواء كان منبته الشام أو قندهار. ثم ماذا بعد؟ ماضون إلى تحقيق أحلامنا، فنحن سادة أيامنا، حماة أوطاننا، حتى لو أحاط بنا طاعون التطرف والإرهاب أو عواء الأغراب، فحجارة أرضنا لأفواه الكلاب النابحة، وأقدامنا على كل الأعناق الطامحة بزعزعة استقرارنا فكرا أو أرضا، لأننا لسنا غلطة تاريخ ولا أشجارا تقتلعها ريح.